السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إخواني جميعا، نتمنى تكونوا في أحسن الأحوال. نتوما الطويرات ديالكم إن شاء الله. في هذا الفيديو هذا إن شاء الله غادي نكملوا التتمة ديال التطهير. في الفيديو السابق إخواني هضرنا على التطهير الطبيعي للطيور، يعني اللي مرينا بهم واحد 3 الأسابيع ديال التطهير، يعني كاملة بمواد طبيعية 100%. ان شاء الله غادي نهضروا في هذا الفيديو هذا ان شاء الله على الادويه. غادي نهضروا على التطهير بالادويه، كيفاش الطريقه ديالو، والمراحل ديالو. فكما كنعرفوا اصدقائي، يعني كما قلنا التطهير، علاش كنقوموا بالتطهير؟ باش ما نوقعوش في المشاكل ديال الانتاج كالنقطه السوداء، عدم تخصيب البيض، موت الفراخ في البيضه، يعني كذلك يعني موت بعض الاناث، يعني كتكون حاضنه على البيض كتجبر يعني ميته على البيض. المهم باش نتفاداو هذا الشيء كامل ان شاء الله، عليها باش كنعملوا التطهير. فان شاء الله انا غادي نقوم معكم يعني بهذا الفيديو هذا غادي نمشيو ايطاب بار ايطاب. فكما قلنا التطهير يعني كينقسم الى قسمين، يعني تطهير طبيعي وتطهير يعني بالكيماوي اللي هما الادويه. فديك التطهير يعني اللي بالادويه يعني خصنا نشوفوا يعني شنو هما التسلسلات ديالو. فان شاء الله كما كنقولوا يعني التطهير كيكون داخلي، عاود التطهير كيكون داخلي للطائر وخارجي. فداخلي غادي نشوفوا ان شاء الله يعني التطهير ديال الجهاز الهضمي ديالو، الجهاز التنفسي ديالو. ان شاء الله التطهير خارجي غادي نشوفوا كيفاش يعني نحاربوا الفاش، يعني الفاش زائد الفاش الرئوي، المهم القميله. هذا ما كان الخوت. فان شاء الله دابا غادي نبداو باول حاجه. فاول شيء اصدقائي غادي نبداو به التطهير ديالنا مع الطائر. غادي نعالجوا الطائر ديالنا من الديدان المعويه. باش غادي نعالجوا الطائر ديالنا بالديدان، كاين دواء بشري للاطفال يعني خاص بالديدان وعلاج الديدان للاطفال، يعني كيستخدموه اغلبيه المربيين. يعني اي مربي يعني تقدر يعني اللي هو قديم شويش في التربيه ديال الطيور كتسقسي يعني تجبروا عنده دواء بشري، والاستعمال ديالو يعني عنده نتيجه. وتقريبا يعني اي واحد يعني كيستخدموا اللي كيربيو الطيور، شخصيا اللي كنعرف انا كيستخدموه وما عنده حتى شي تاثير يعني خطير على الطائر ديالنا. الدواء اسمه فيرموكس، السميه ديالو فيرموكس. انا نخلي لكم يعني التصويره ديالو هنايا. طريقه الاستعمال ديالو من الاحسن اصدقائي، يعني من الاحسن. يعني كتجبر شي بعض الاخوان يعني عندهم طائر ولا جوج ولا 3، يعني ما طريقه الاستعمال هو ديالو من الاحسن كما كنقول لكم، يعني تشريو قارورات بحال هادو صغاري اولا بحال هادي، يعني تشبر الدواء فيرموكس تعمرو في قريعه بحال هادي، يعني هي باش تكون متحكم، كتكون متحكم في طريقه الاستعمال ديالو. وغادي تخدم بمشربيه يعني صغيره، مشربيه ديال 50 ملي، 7 قطرات، يعني 7 قطرات نعملوهم في المشربيه، نقدموها للطائر ديالنا يومين. ديك يومين موراها عاود دوز واحد سيمانه، هيداك سيمانه 10 ايام نعاودوا له عاود يومين اخر. هذا كان هو يعني العلاج ديال الديدان اصدقائي. فدابا غادي ننتقلوا للعلاج ديال الجهاز التنفسي. فكما كنعرفوا اصدقائي يعني الجهاز التنفسي الطائر، يعني يقدر يبان ان الطائر مثلا ما مريضش، ما كيكونش مريض في ديك المرحله هذيك، ولكن كيكون هاز لبعض الفيروسات وبعض البكتيريا اللي كتكون عالقه في الجهاز التنفسي ديالو، واللي تقدر يعني تؤدي بنا الى ظهور النقطه السوداء في الفراخ. يعني ما غاديش تكون حنا باين ان بالعين المجرد ان ديك الطائر يعني مريض، او لما غاديش يكون مثلا كيتير واحد التنفس، صعوبه في التنفس، اولا كيصدر بعض الاصوات يعني من الصدر ديالو عند التنفس، ولكن كيكون حامل لبعض الفيروسات، اولا مثلا مرض في ديك المرض هذاك وتعالج منه يعني وبقات شي حاجه البكتيريا عالقه فيه. فخصنا نتخلصوا يعني نحيدوا الشك من اي حاجه يعني من الجهاز التنفسي. فغادي نعالجوا الجهاز التنفسي. الجهاز التنفسي اصدقائي يعني كاين بعض الادويه بشريه، وكاين بعض الادويه اللي خاصه بالطيور. خاصه بالطيور مثلا كاين ديك التيلو، نخلي لكم التصويره ديالو هنايا.
الادويه البشريه، الادويه البشريه كاينه ديك كلاموكسيل، بشري حتى هو. كاينه دواء اللي كيستعملوه بالنسبه للحمام الزاجل، يعني بالسباق وداك الشيء، يعني كيستخدموه بزاف للحمام، هو اورني سبيسيال. هاد اورني سبيسيال يعني اللي ما عندوش الطيور بزاف يخدم بهذا، مثلا عنده واحد 3 طيور ولا 4 طيور، يعني لا داعي لانه يشري مثلا بايتريل، ولا يشري ديك تيلون يعني القرعه ديالو، ولا يشري مثلا ديك كلاموكسيل. يعني يخدم غير باورني سبيسيال، هذا مضخم حتى هو. طريقه الاستعمال ديالو، اصدقائي غنهضروا على كلاموكسيل. كلاموكسيل دواء بشري سبق اللي استخدمته انا. طريقه الاستعمال ديالو كما قلنا اصدقائي، يعني من الاحسن قارورات بحال هادو تعمرهم. تعمروا ديك القارورات وبقاو تخدموا بهم. غنعملوا 5 قطرات اولا حتى 6 القطرات في مشربيه صغيره، ونقدموهم للطائر ديالنا. اورني سبيسيال، غني عن التعريف حتى هو. كتجي الخنيشه ديالو بحال هيدا، يعني كيعمل 15 درهم بالكاباك. هادي بالكاباك هادي عاد نهضروا عليها. قلنا اورني سبيسيال، الاخوان كيعمل 15 درهم. طريقه الاستعمال ديالو، يعني اللي عنده غير طائر اولا 2 طيور، يعني كنستخدموا غير رويس دموس، يعني شويش في الراس دموس، كنخلطوه في مشربيه، يعني شويش في الموس، حيت كتجي فيهم واحد الساشيه من هادو، واحد الساشيه اورني سبيسيال، كتجي كتخلط في 2 لتر د الماء فيها 5 غرام. يعني ممكن اننا نقسموا ديك 5 غرام، يعني نقسموا ديك 5 غرام ونخدموا بها، يعني نحسبوا ونخدموا. كان عندك غير طوير واحد انا قلت لك، يعني تخدم غير بالرويز دموس، تخلطوا في هادي وتعطي للطائر ديالك. تقدموا للطائر ديالك واحد 5 ايام، 5 ايام متتاليه، وتخلي الطائر ديالك من بعد يرتاح واحد اليومين. من بعد ما تقدم يعني واحد الدواء اللي هو خاص بالجهاز التنفسي، غادي نمروا للجهاز الهضمي، يعني هو دين الطائر شويه بشويه. الجهاز الهضمي اصدقائي، الا بغينا نهضروا على الجهاز الهضمي فكنوجدوا يعني الكثير من المشاكل في الجهاز الهضمي. من بين هذه المشاكل اخواني مثلا كنجبروا العديد من الامراض بحال الكوكسيديا، بحال انتفاخ الامعاء، بحال المهم العديد من الامراض. فاحسن دواء يعني للجهاز الهضمي، يعني اللي استعملته انا شخصيا كنوجدو هو بايكوكس. بايكوكس اصدقائي الا جينا نشوفو، يعني ما كاينش دواء بايكوكس داير في السوق حاليا، يعني شي حاجه اوريخينا ما كاينش. يعني كنجبروا يعني اسماء بايكوكس، ولكن النتيجه زيرو. فلذلك اخواني غادي نشوفوا البديل. انا العام اللي فات خدمت ببايتريل وخدمت ببايكوكس. كنعطاهم لي واحد الصديق، يعني جابهم على برا، يعني شي حاجه دوريجين. الله يعمرها سلعه. كاينه هنا في المغرب، ولكن ما كاينش في طنجه. في طنجه ما عرفش يعني شي واحد يعني اللي كيبيع بايكوكس شي حاجه دوريجين. دوريجين كتجي القرعه ديالو صغيره وكتجي غاليه، يعني كتساوي واحد 500 حتى 600 درهم. هنايا خليني ساكت. المهم غادي نشوفوا البديل ديال بايكوكس. البديل ديال بايكوكس واللي كيخدم به يعني اغلبيه ديال الاخوان كنوجدو هو فلاجيل. فلاجيل 4%. عندنا هو هذا فلاجيل، ما عرفتش واش كيبان لكم ولا ما كيبانش. فلاجيل كيفاش كنقدموا فلاجيل الخوت؟ فلاجيل كنقدموه 5 قطرات في المشربيه. كنقدموا فلاجيل 5 قطرات في المشربيه 5 ايام متتاليه. اللي جبر بايكوكس مثلا كيعرف شي واحد يعني يعطيه له اوريخينال وداك الشيء، يخدم بايكوكس. يعني من الاحسن انا كنصحك بايكوكس. بايكوكس كيفاش طريقه التقديم ديالو؟ 2 قطرات، يعني 2 قطرات في مشربيه ديال 50 ملي. نأكد على فلاجيل. ففلاجيل حتى هو اصدقائي يعني كنوجدوه دواء بشري رخيص، كيعمل شي 35 درهم. 5 قطرات حتى هو من الاحسن، يعني تعمروه في قارورات بحال هيدا باش كتكون، حيت هادي كتحكم انك في القطرات اللي غادي تعمل 5 قطرات في المشربيه ديال 50 ملي، وتعطي الطائر ديالك 5 ايام. كاينه اللي كيخلط مثلا فلاجيل مع باكترين.
ولكن من الاحسن يخدم بحاجه وحده فلاجيل. الا جبرتي مثلا بايكوكس خدم بايكوكس. وكاين دواء اخر يعني كيستعملوه الاخوان الحمام، حتى انا كنخدم به الصراحه، عندي هو فين هو. كاينه بي اس، هادي انا عندي في السوق خدام بيا. هاد بي اس فيما كنجيب شي طوير يعني كنعطيه واحد يومين، ما تعرف يكون هازن شي فيروس ولا هادي ما يبانش عليه، عاد كندخلو لواحد البويت اللي عندي فيه الطيور. فبي اس اخواني هي هادي بي اس، هي عاود اللي عنده غير طائره ولا جوج يشري غير هادي، كتعمل 15 درهم، ما غالياش بزاف، وغادي يخدم بها هي تما. يعني تخدم غير بالراس دموس، شويه في الراس دموس تخدم بها بمشربيه 5 ايام متتاليه. هنا كنكونوا اصدقائي، يعني قدمت لكم يعني بعض الادويه اللي كيخدموا الجهاز الهضمي. فغادي نمروا كنخدموا بهم 5 ايام، يومين ديال الراحه. فدابا غادي نمروا نشوفوا شي دواء اللي كيعملنا يعني تطهير شامل. دواء كما قبيلتي قلت لكم انا خدمت بايكوكس، ما كاينش بحال بايكوكس يعني شامل. بايتريل اصدقائي كما قلنا يعني شامل، يعني كيضرب العديد من الامراض اللي كتصيب الطيور. فان شاء الله بايتريل كاينه واحد الاخ يعني قال غادي يجيبو. المهم ان شاء الله اللي بغى شي دواء ان شاء الله ديك الساعه يكتب لي في الكومونتير تما ونصحو من يجيبو ومن يشري شي حاجه موثوقه. فإلا ما جبرنا شي بايتريل شني غادي نعمل؟ بايتريل كاينه دواء بيطري يعني، ومن الاحسن بنادم يعني يشري بيطري، حيت الادويه كلشي رجع مغشوش. الادويه كلشي رجع فيه كونتراباندو، يعني كيلصقوا غير السميات وكيبيعوا للمولوع. المهم العديد من المشاكل في الادويه. كاين شي بعض بنادم يعني شي بعض الاخوان شراو ادويه وقتلوا لهم كاع الطيور. شخصيا كنعرف واحد السيد راه اكثر من شي 20 طير اللي ماتوا. فقلنا ما جبرناش بايطريل، انا نخلي لكم السميه د واحد الدواء هنايا، حتى هو كيحتوي على الماده الفعاله اللي كاينه في بايطريل. فبايطريل يعني كتبقى سميه، الماده الفعاله اللي فيه انروفلوكساسين، جبرتها فين مكتوبه عندي. فالماده الفعاله اصدقائي اللي كاينه في بايطريل هي انروفلوكساسين 10%. فهادي كنجبروها في واحد الدواء، انا غادي نخلي لكم هنايا السميه ديالو والتصويره ديالو، كيتباع عند البيطري. ولا بغيتو كاين الاخ كيبيعو يعني بالديتاي. فانا هو اللي عندي هنايا، هو اللي عندي في هاد القاروره هادي انا معمرو هنايا. كيجي سائل ابيض حتى هو. هذاك تخدم به 3 ايام متتاليه، يعني 2 قطرات في الشرابه ديال 50 ملي. فاصدقائي هنا كنكونوا يعني دوزنا بالطائر من واحد المرحله، يعني عالجناه من الديدان، عالجناه من الجهاز التنفسي، الجهاز الهضمي، عطيناه واحد الدواء شامل يعني لبعض الامراض يعني اللي كتدور كتدور بالطيور ديالنا، يعني عالجناها بدواء شامل يعني الى الماده الفعاله اللي فيه. واخا ما نجبروش يعني بايطريل، كاين قلنا دواء بيطري فيه نفس الماده اللي في بايطريل وكيخدم في حاله، يعني شامل لبعض الامراض. فانا اصدقائي كنكونوا ملي قدمنا للطائر ديالنا هذا الدواء هذا، يعني خصنا الطائر ديالنا نرجعوا له ديك البكتيريا النافعه. حيتاش مثلا لا قدمنا له بايتريل ولا قدمنا له داك الدواء البيطري اللي كيحتوي حتى هو على الماده ديال انورفلوكساسين، فخصنا نرجعوا له البكتيريا النافعه. البكتيريا النافعه اصدقائي فسهل نردوها من الطائر، وكاينه يعني العديد من الطرق يعني باش نرجعوا البكتيريا النافعه والادويه. فانا شخصيا كيفاش كنرجع البكتيريا النافعه للطائر بعد اي علاج. فاصدقائي انا عندي هاد السيده بشريه، ولكن قليل اللي كيخدم بها، انا كنخدم بها. كيفاش كنعمل هادي؟ حبه وحده من هادي كتجي على هاد الشكل هذا، يعني هاد الحبه هادي، يعني انا كندقها وكنقدمها يعني الطائر مع البيريلا، كندقها كنعمل لها شويه زيت د العود وكنخلطها من الطائر مع البيريلا، وكنعطي ماكسيفور
غني عن التعريف حتى هو، يعني فيه الفيتامينات، فيه الاملاح المعدنيه، فيه الاحماض الامينيه. حتى هذا يعني كنعرف السيد، يعني هذه جبتها غير باش نعمل الفيديو. كنعرف يعني السيد كيبيعها ديتاي اولا كتباع عند البيطاري. عند البيطاري انا عامله في هاد القريعه هادي، هاي فين هي، وكنقطر بها. هاي كنعمل 2 قطرات في مشربيه صغيره. كنقدموا اصدقائي يعني البكتيريا النافعه الطائر ديالنا باش يسترجع البكتيريا النافعه ديالنا. كنقدموها له واحد 4 ايام حتى ل 5 ايام. اولا اللي ما جبرش مثلا هاد الجوج هادو يخدم بالكاباك. حتى هادي رخيصه يعني بالنسبه للاخوان اللي ما عندهمش الطيور بزاف. بالكاباك هادي رخيصه، حتى هي كتعطي نتيجه، حتى هي فيها العديد من الفيتامينات، ها هما كما كتشوفوهم هنايا، وكتعمر 15 درهم. هاد ماكسيفور علاش كنخدم به انا الاخوان، يعني الا جينا نشوفو هنايا، يعني فيه هنايا العديد من الاحماض الامينيه، وهنايا فيه الاملاح المعدنيه، وفيه الفيتامينات، يعني فيه العديد مخلط ديكشي تبارك الله. هذا كنخدم به انا هاد ماكسيفور، كنخدم به انا اكثريه مع الطيور اللي كنجيب جدادين، مثلا هادو باسو ولا هادي اللي كنشريو، كنخدم معاهم بهاد ماكسيفور تبارك الله، يعني كيوقف الطيور. فاصدقائي هنا كنكونوا سالينا يعني استرجعنا البكتيريا النافعه للطائر ديالنا. كما قلنا بالكاباك نخدموا غير بالراس الموس، يعني اللي ما عندهم شي الاخوان اللي ما عندهم شي طيور بزاف. كذلك ملي كنساليو البكتيريا النافعه، كخصنا نعطيو الطائر ديالنا واحد مطهر كبدي. يعني الطائر يعني مر، يعني كبدات الطائر راه صغيره. دخلنا لها بزاف د الادويه، دخلنا لها بزاف، عطيناها موراها يعني ملتي فيتامين. دابا خصنا نعاونوا الطائر ديالنا باش ننشطوا ديك الكبد ديالو، حيت راه غادي عطيناه الدق بزاف. ف انا شخصيا كنخدم بهذا افيكول. كاينه ادويه يعني كثيره يعني دايره في السوق، يعني كتباع. كاينه افيكول، كاينه سيديكول، كاينه هيسيكول. المهم كاملين بهم كما قلنا كيداويو الكبده. فانا شخصيا كاين عندي هذا، هذا القرعه ديالو كتجي كما هيدا، هذه هي القرعه ديالو افيكول. فالخوت الشركه الام يعني كتنصح بجوج ديال بجوج الغلايق من هذه في يطرد الماء. فاصدقائي الا جينا عملنا جوج من هذه في يطرد الماء، يعني غادي نساليو هاد القرعه هذه في واحد يومين ولا 3 ايام. فغادي نخدموا بها حتى هي، نعمروها في شي قارورات صغارين بحال هيدا، نعمروا قاروره بحال هيدا ونقدموها للطائر ديالنا. غادي نعملوا 10 قطرات، نعملوا 10 قطرات في هذه، 10 قطرات في مشربيه 50 ملي، ونقدموها للطائر ديالنا واحد 5 ايام حتى ل 6 ايام. فملي كنقدموا يعني مطهر كبدي، فكنكونوا قد سالينا التطهير الطبيعي للطيور. قلت لكم التطهير الطبيعي، فكنكونوا سالينا التطهير بالادويه للطائر ديالنا. فكنخليوه ديك الساعه يرتاح باش ندخلوا في مرحله ديال التجهيز. فهنا اصدقائي يعني كنكونوا تقريبا سالينا الفيديو. باقي لنا حاجه وحده، وهي قلنا قبيله العلاج الداخلي، فهو هذا اللي قلنا دابا. كاين علاج خارجي، تطهير خارجي. فالتطهير الخارجي اخواني غادي خصنا نعالجوا الطائر يعني كما قلنا من الفاش. فالفاش اصدقائي الدواء اللي قلت لكم قبيله هي نقص الصادق، قلت لكم مقتل الصادق الطيور، فهو كان دواء ديال القميله. دواء ديال القميله، لا داعي لذكر الاسم ديالو. المهم التسميه ديالو هو انا نهضر لكم على الدواء اللي كنخدم به انا. الدواء اللي كنخدم به انا هو ايفوميك. ايفوميك اصدقائي يعني اللي كيما كيعرفش ايفوميك، انا نخلي لكم التصويره ديالو هنايا. فاللي كيبيع ايفوميك، كاينه ايفوميك وكاينه ايفيرميكتين. ايفيرميكتين 1%، وكاينه ايفوميك. هاد الجوج هادو يعني فعالين. كاينه انديكتو ديال الحمام حتى هو فعال، كنقدموه. كيفاش كنقدموا انديكتو؟ كنعملوا قطره واحده في العنق ديال الطائر،
فاصدقائي انا عندي هنايا هذا ايفوميك كما كتشوفوا. هذه خدمت منها غير شويه. ايفوميك اصدقائي فهي غاليه، كتعمل تقريبا شي 400 حتى 500 درهم غير هيدا كتعمل. فايفوميك اخواني كنجبروها عند البيطاري. فانا هذه ما شريتهاش من عند البيطاري، فاللي قريبه لي لهم سنانه يعني حدا سطفيلاج كاينه تما ديك البيطاري كيبيعها حتى هو مفسوخه. انا هذه شريتها من عند واحد الصديق، يعني الصديق كيبيع مستلزمات الطيور، السميه ديالو زهير. اللي بغى يعني يشري، حتى هو كيبيع هاد الادويه، حتى هو كيبيع هاد كيبيع ايفوميك، انا من عنده شريتها. فهذه فيها 250، فيها 2.5 ملي، فكتعمل 30 درهم كيبيع. هذه مضخمه ايفوميك، يعني كتدي شي حاجه غارانتي. ف عنده كذلك ماكسيفور، يعني اللي بغى ماكسيفور حتى هي عنده. المهم قال باقي غادي يجيب الادويه. فاصدقائي هنايا كما قلنا يعني الايفوميك قطره واحده في عنق ديال الطائر. اللي بغاها راه كاينه موجوده، يعني قلت لكم يعني اللي قريبه لي مسنانه كاينه بيطاري في مسنانه في جهه سطفيلاج كيبيعها حتى هو مفسوخه. اللي ساكن قريب هنايا من بني مكه والنواحي كاين السيد كيبيعها حتى هو مفسوخه، عاود تسمى عنده محل ديال الطيور كيبيعها مفسوخه. فهنا اصدقائي يعني كنكونوا سالينا الفيديو ديالنا على التطهير. كنتمنى يعني ما نكونش نسيت شي لعيبه اذا ما قلت لكم شي. اللي شاف يعني اللي كما قلنا الاخوان، يعني التطهير يعني كيبقى يعني الناس اللي عندها الطيور ديالها وعارفه الانتاج ديالها وعارفه داكشي، يعني بلا داعي لهادشي هاد التخربيق هذا كامل. يعني هادشي هذا يعني الناس اللي يخدموا به هما اللي كيشريو، يعني شاريين الطيور وشاريين الطيور بزاف مثلا، وعارف ما عارفين شي مصدر ديك الطيور هذوك، يعني يخدموا بلونشيمون. يعني بلونشيمون اكثر الاخوان يعني كيخدموا به يعني قبل حتى يعني قبل هاد المرحله هادي. كاين الاخوان كيعملوا بلونشيمون قبل ما يوصلوا لهاد المرحله هادي، يعني اون فوا كيشري الطيور كيعمل لهم بلونشيمون كيدخلهم نيشان باش يدخلوا مع الطيور ديالهم، مش كيبقاش يستنى هاد الساعه هادي. فاصدقائي الا خطينا في شي حاجه صحوها لنا في لي كومونتير. هذا كان هو اخر الفيديو على التطهير بالادويه. فاللي خصو شي حاجه، خصو شي دواء، خصو شي حاجه، يسقسي ويكتب في لي كومونتير. اللي بغى عاود ما عرفش كيفاش يتواصل معنا يدخل الفيس، انا كنخلي الكونت الفيسبوك ديالي سمايا. وهذا كان هو اخر الفيديو. اللي عجبو الفيديو يعمل لايك وبارطاج ويخلي لنا شي كومونتير مزيون. وتحياتي الى اللقاء.